الأقليات، قصة حقيقية للقتل في أمريكا. اسم المؤلف جيل ليوفي، بصوت أحمد خيري. رجال من ذوي أصحاب البشرة الداكنة وشرطة لم تكن تهتم لحياة هؤلاء الرجال فقط نظرا للون بشرتهم، ودولة تحتكر العنف دون أخذ حقوقهم ومعاقبة القتلة الذين يتشربون فكرة التمييز اللوني، وصمت إعلامي لإبقاء الجرائم تحت الستار مخفية. هذا كان حال كل من يمتلك بشرة سوداء اللون في الولايات المتحدة الأمريكية. فقد كان تساؤل أي شاب داكن البشرة هو: كيف بإمكانه العيش وسط كل هذه الجرائم؟ بالتأكيد كان عليهم اللجوء إلى عدالة ذاتية لأخذ حقوقهم، فبما أن الشرطة لا تقوم بحلها، إذن لم يعد هناك ثقة بنظام الدولة. فهل يوجد هناك أي حل لمثل هذه الأزمات؟ هذا ما ناقشته جيل ليوفي في سطور هذا الكتاب. ضحايا البشرة الداكنة. في أحد دول العالم المتقدم، حيث تنتشر ظاهرة القتل بين البشر من ذوي البشرة الداكنة، ترتفع معدلات القتل في الأحياء التي سكنوها بالرغم من وجود أناس من أصول أسبانية. وعلى الرغم من أن الرجال السود كانوا يشكلون ما نسبته 6% فقط من الشعب آنذاك، إلا أن الضحايا بينهم يصلون إلى 40%. وكانت معدلات القتل تتزايد شيئا فشيئا، ويعود السبب الرئيس لذلك إلى أن الشرطة لا تحرك ساكنا أمام هذه القضايا. أغلب الضحايا هم من الشباب الذكور، وها هي الأم تبقى في حسرة دائمة على ولدها الذي مات بريعان شبابه، ولكن لا يهم من هو، فهو ذو بشرة داكنة. هذا ما كان رائجا في ذلك الوقت، وباعتبار أن أصحاب البشرة الداكنة أقل شأنا من أصحاب البشرة البيضاء، فقد أحدث هذا التميز اللوني العديد من الفواجع في الولايات المتحدة الأمريكية، ولا سامع أو شاهد على هذه الجرائم. قاتل بلا عقاب. إن الشرطة في مثل هذه الجرائم تكون كالأعمى والأصم، لا تلقي بالا للأرواح التي تزهق بغير حق. ورغم انتشار الجرائم فهي لا تنتشر في الإعلام، حيث إنها ليست من أولويات الجرائد والصحافة. فأن تقتل شخصا أسودا فذلك لا يجعلك مدانا، وإن أثبتت عليك التهمة ولا مجال للتستر، ستكون العقوبة أقل القليل مقارنة بعقابك لو قتلت شخصا أبيض من أصول إسبانية. غالبا ما يتم تصنيف جرائم القتل المرتكبة بحق ذوي البشرة الداكنة على أنها عنف عصابات، بمعنى أنهم هم من تسببوا بالموت لأنفسهم بممارستهم العنف، فهم عصابات تنتقم لبعضها ومن بعضها. هذا مصطلح قاس وظالم، خاصة لعائلات الضحايا. فالجهة المعنية تقوم بالإشارة إلى قاتل ذوي البشرة الداكنة على أنه إنسان غير متورط، وينتهي الأمر عند هذا الحد دون معاقبة مرتكب الجريمة. نادرا ما تجد بلاغا عن حالة قتل رجل أسود، وإن تم الإبلاغ سيصبح التقرير في مكان مظلم بعيدا عن الأعين، هذا إن لم يلقى في القمامة ويمزق، الأمر الذي يدعو لتعزيز مبدأ أخذ الحق بقوة اليد. عنف الدولة للحماية. في أي مجتمع من المجتمعات تعتبر الدولة رمز الأمان فيها، فعند حدوث أي شيء معاكس لابد من تدخلها وحماية أمن المجتمع والمواطنين. هذا ما افتقرت إليه الأحياء الفقيرة التي تعج بالبشر السود في الولايات المتحدة الأمريكية، الأمر الذي جعل تلك الأحياء والمجتمعات الفقيرة تستخدم أسلوب العين بالعين لتنشأ ما تسمى بالعدالة الذاتية لديهم. في النهاية هناك بشر يموتون ولا مغيث أو ناصف لهم، فتنشأ عصابات لتحقيق عدالتهم وأخذ ثأر من يموت منهم. لذلك يمكن وصف نظام العصابات الناشئ بأنه نتيجة حتمية وليس سببا للفوضى والعنف. فعند شعور شخص ما أنه معرض للخطر في أي وقت دون وجود دولة لتحميه، فسيقوم هو بابتكار طريقة تحميه، وسوف يقوم باستخدام العنف الممارس عليه كردة فعل تلقائية، باعتبار أن هذه الطريقة هي الحل الوحيد. دور الشرطة في زيادة الفوضى.
إن عدم تدخل الشرطة بفض النزاعات وإخماد الفوضى التي يكون إحدى أطرافها أصحاب البشرة السوداء يعد أحد أهم الأسباب التي تزيد من نسبة العنف وانتشار الفوضى في أحياء السود. وحتى إن تدخلت الشرطة يكون تدخلها في الوقت غير المناسب، عندما تحدث الجريمة ويفر القاتل وينجو بفعلته. لربما تكون هذه السياسة التي يتبعها رجال الشرطة سياسة تقوم على انعدام التدابير الوقائية، وأحيانا تعتمد القسوة على الرجال السود. فعندما يخالف هؤلاء الرجال القانون كارتكاب السرقة أو حيازة المخدرات، تقوم الشرطة على الفور باتخاذ التدابير الرادعة الوحشية معهم. ولكن يحدث العكس تماما عندما يتعلق الموضوع بحياتهم، فالشرطة ليست هنا. مشكلة كهذه في أحياء لوس أنجلوس، وصمت الشهود أسهم بالتسبب بالفوضى ونشر التمييز والانحياز ضد رجال البشرة الداكنة وذويهم. مكان كهذا لا يصلح للعيش. هذا ما كان يفكر به هؤلاء الرجال، ولهم الحق، كل الحق بهذا التفكير. حل الجرائم يبني من هدم. عندما كانت الدولة مسؤولة عن الأمن والأمان كان المجتمع في حالة اتزان وطمأنينة. لابد للشرطة أن تستعيد هذه الحالة وأن تعيد الثقة بها من جديد، حيث يترتب عليها أن تقوم بحل الجرائم والحد منها ومنعها على حد سواء، وألا تسمح للون البشرة أن يكون عائقا أمام تنفيذ وظيفتها ومهامها على أكمل وجه. إن أحد أهم الخطوات الأساسية نحو إيجاد الحل تكمن بخطوة إقناع الشهود بالتحدث عن الجرائم التي عاينوها، والبحث عن الأدلة التي تدين القاتل وكل من ارتكب جريمة ما، ومحاكمته وإدانته، وفرض عقوبات رادعة ومانعة. هكذا على الأقل سيتعظ القتلة والعصابات، وحتما ستخطر على بالهم الشرطة والعقاب كلما هموا بارتكاب جريمة ما. ولا ننسى أن الضحايا وعائلاتهم سيسلمون الأمر للعدالة والشرطة لتأخذ حقهم بدلا من الاستعانة بالعدالة الذاتية. فعدالة الشرطة وبغض النظر عن اللون ستكون الخطوة الحاسمة المبدئية التي ستجعل الرجال السود يثقون بهم، وستكون خطوة جيدة لإصلاح العلاقات بينهم وبين مجتمعاتهم. في نهاية المطاف حياة الرجل الأسود والرجل الأبيض مهمة على حد سواء، وعند شعورهم باهتمام دولتهم ومجتمعهم بهم سيخلق ذلك جوا من الأمن والطمأنينة، إضافة لتحمل المسؤولية ورؤيتها بأنها مناطة بكل شخص ليساعد الشرطة في حال رأى جريمة ما، ودفع الجميع للحفاظ على حياتهم وحياة من يحبون. فلا أحد يتمنى الموت لغيره طالما لم يتسبب له بفقد عزيز. الاقتباس: هذا كتاب عن فكرة بسيطة للغاية. حين يفشل نظام العدالة الجنائية في الاستجابة بقوة للإصابة العنيفة والوفاة، يصبح القتل وباءً. لقد عانى الأمريكيون من أصل إفريقي من مثل هذا الافتقار إلى العدالة الجنائية الفعالة، وهذا أكثر من أي شيء آخر هو سبب وباء جرائم قتل السود التي طال وقتها في البلاد. الخاتمة: إن التمييز اللوني الذي كان سائدا في الولايات المتحدة يمثل سببا رئيسيا للقتل والجرائم. ومع وجود شرطة منحازة لأفراد دون آخرين، وفي ظل غياب العدالة الجنائية في حل هذه الجرائم، دفع ذلك الرجال السود لتحقيق العدالة الذاتية من وجهة نظرهم، الأمر الذي يستدعي ضرورة إيجاد حل سلمي يضمن التعايش السلمي في الدولة الواحدة. لربما هو حل في غاية البساطة يكمن باتحاد المجتمع بغض النظر عن اللون، سواء أكانوا أفرادا ذوي بشرة بيضاء أم سوداء، فلا فرق بينهم. فالأهم هو عيش حياة هادئة يعمها السلام والسكينة في ظل دولة تحافظ على أفرادها وأمنهم، وشرطة تلجأ إلى العدالة وتحقيق الحق. عندها سيصبح المجتمع مجتمعا مترابطا ومتماسكا ومتكاتفا. فلا بد كذلك من توجيه رسالة إلى الإعلام والصحف للتأكيد على حقيقة وظيفتها الأساسية التي تكمن بكشف الحقيقة وتسليط الضوء على المجهول المخفي. فإن لم تكن هذه الجهات الإعلامية في مقدمة أي حدث في الدولة مهما كان صغيرا أم كبيرا، عندها يعتبر وجودها كعدمه.